السلام عليكم. شوفوا هاي البنية شو تقول. اول شيء تابع الحساب الاساسي وحساب التعليقات الاحتياطي، وخلينا نوصل 3 ملايين. Explore، follow، comment، ارائكم بالتعليقات اهم شيء تعطوني اياها. البنية تقول هاي ليش هيك شريف؟ لان نصفتكم فيديو جزاء مال ريال مدريد. طبعا الفيديو هذا راح تشوفوه، جزاء كانت لمبابي، جزاء 100%. طبعا 100% 100%. تعرفون شنو 100%؟ يعني الحكم والفار موجودين، اعطوها جزاء. ثاني يوم نشروا الفار، او نفس اليوم اعتقد نزلوا قالوا هاي مو بلنتي، مو ضربه جزاء. والبارحه بلعبه برشلونة الفار صح offside والحكم صح offside، وثاني يوم نشروا الارشيف وفار قالوا هاي offside. يا اخوان، هسه احنا المن نتبع؟ نتبع هذا لو هذا؟ انا اللي اريده منكم انتم كجمهور ريال مدريد، انصفونا بهذا الفيديو وكونوا حقانيين. اهم شيء جمهور ريال مدريد، انصفونا وكونوا حقانيين. تعرفون حقاني؟ هذا الفيديو شوفوه، شوف هدف صحيح لو offside. هذا اللقطة خلاص. لا تنسون المتابعة حبايب، هذا حساب الاساسي وحساب التعليقات الاحتياطي. تابعوا لي، نوصل 3 ملايين، و explore، comment، follow، ارائكم بالتعليقات اهم شيء.